بعد تبني نظرية الإلحاد عند الغرب واعتبارهم إن بر الوالدين وكبار السن والمرضى ليس له أي معنى أو أهمية، كانت النتيجة زيادة أعداد دور العجزة والمصحات، وده كلف الدول الغير إسلامية مليارات. وفي ظل وجود أزمة اقتصادية عند بعض الدول كان الحل الأمثل هو حسب موقع BBC البريطاني بتتكلف الدولة البريطانية 120 مليار جنيه استرليني سنويا على رعاية كبار السن، وبيتوقع زيادة المبلغ مع زيادة أعدادهم. فلو شفنا الإحصائيات هنلاقي إن عدد الأشخاص فوق سن ال60 وصل عددهم ل 700 مليون نسمة، ودي نسبة بسيطة، لكن بحلول عام 2050 يتوقع أن يصل عددهم ل 2 بليون نسمة، وده هيشكل 20% من سكان العالم، ودي طبعا نسبة كبيرة جدا. فكان الحل الوحيد أمام بريطانيا بعد بحث طويل من الخبراء الاقتصاديين البريطانيين أن يتحمل الأقارب جميع النفقات والتكاليف والرعاية، وده أثر إيجابيا على الاقتصاد البريطاني وأثر على الحالة الصحية والنفسية لكبار السن وللأقارب. كشفت أرقام حديثة أن أكثر من 100 شخص بيتعرضوا لأعمال العنف والسرقة والاعتداء الجنسي داخل دار رعاية المسنين، وده اللي مسجل في محاضر، لكن الواقع 10 أضعاف. 20% من سكان الولايات المتحدة الأمريكية بيتمنوا إن هم يموتوا في منازلهم، ولكن الواقع إن هم بيموتوا داخل دار رعاية المسنين. الدكتور والمحلل النفسي روبرت والدينجر قدم محاضرة عن سر السعادة الحقيقية وبركة العمر، وده اكتشفه بعد دراسة امتدت ل 75 سنة على أكتر من 2000 شخص. الأشخاص دي كان من ضمنها أطباء، مهندسين، عمال مصانع، وحتى رؤساء دول، وكلهم أجمعوا أن سر السعادة الحقيقية وطيلة العمر وبركة العمر كان يكمن فيه. What have we learned? What are the lessons that come from the tens of thousands of pages of information that we've generated on these lives? Well, the lessons aren't about wealth or fame or working harder and harder. The clearest message that we get from this 75-year study is this: good relationships keep us happier and healthier, period. We've learned 3 big lessons about relationships. The first is that social connections are really good for us and that loneliness kills. It turns out that people who are more socially connected to family, to friends, to community are happier, they're physically healthier, and they live longer than people who are less well connected. And the experience of loneliness turns out to be toxic. People who are more isolated than they want to be from others find that they are less happy, their health declines earlier in midlife, their brain functioning declines sooner, and they live shorter lives than people who are not lonely. And the sad fact is that at any given time, more than 1 in 5 Americans will report that they're lonely. And the third big lesson that we learn about relationships and our health is that good relationships don't just protect our bodies, they protect our brain. It might be something as simple as replacing screen time with people time, or livening up a stale relationship by doing something new together. Good life is built with good relationships. فعلا السعادة الحقيقية موجودة في الترابط الأسري وصلة الرحم والعلاقات الاجتماعية. لكن يا دكتور روبرت، لو كنت قرأت حديث الرسول عليه الصلاة والسلام: من أحب أن يبسط له في رزقه وأن ينسى له في أثره فليصل رحمه، كنت وفرت دراسة امتدت ل 75 سنة على أكتر من 2000 فرد. من أجمل المواقف الجميلة اللي قابلتني وأنا بجهز للحلقة قصة الشاب الصومالي وهو بيقدم أجمل معاني البر والرحمة في بر الوالدين. عندما زرنا الصومال أخذنا ننتقل كثيرا بين القرى، وسمعنا من إحدى الأخوات عن وجود بيت فيه قصة عجيبة. رجل مع زوجته هم كبار في السن، الأم شبه مقعدة وعمياء لا ترى، والعجيب أنه قد مات لها 11 ابنا بسبب الأمراض وسوء التغذية هناك. لا إله إلا الله، ما بقي لها إلا ابن واحد.
البيت الذي يسكنون فيه لا يوجد فيه سور حتى، فهم يجعلون مكان السور أغصان شجر ميت لتمنع الحيوانات من الدخول إلى داخل البيت. هذه عائلة مكونة من 3 أفراد، وكان في السابق لديهم 12 ابنا وابنة، مات 11 منهم وما بقي إلا واحد وهو ليس موجود الآن. ذهب إلى الخارج يبحث لهم عن طعام، لأنه في الصباح حضر لهم طعام وانتهى وما بقي طعام آخر. تخيل أن تجرح هذه الأم الضعيفة 11 مرة. الأم كبيرة بالسن، عمياء لا ترى، والأب كبير بالسن أيضا نظره بسيط، وأبنائهم 11 ابن مات، وهم في الحقيقة صابرون محتسبون. اللي يخفف عنهم يقولون على كلامهم هي العبادة، اللي يخفف عنهم قيام الليل، الصلاة وعبادتهم وذكرهم لله عز وجل. لكن أتدري كيف عوضها الله تعالى؟ لقد رزقها ربنا سبحانه بابن قد عوضها عن الأبناء السابقين جميعا. الابن يتفرغ لطبخ الطعام لوالديه، لم يخرج لنزهة مع أصحابه، لم يتزوج وينشغل بزوجته عنهم، بل قد وهب وقته لهم وهو فرح بذلك، وهو يصنع طعاما خاصا لهما يكون لينا جدا ومذابا، لأن والديه لا يستطيعون مضغ الطعام. فقلت له: وكيف تأكله أنت وهو كذلك؟ فقال: هو يقول بس يعني إذا هي تحب تأكل أنا أكل معها. نعم، إنه أحيانا يطبخ طعاما لا يشتهيه، ولكن إذا أحب الطعام والداه أحبه هو أيضا، بل إنه يطعم أمه بيده ويغسل يديها بيده ويحملها بيده ويغطيها ويهمز رجلها، وكأنه مجموعة من الأبناء يهتمون بأمهم وليس ابنا واحدا فقط. وهي أيضا تحب أن تسمع القرآن منه. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون. أخونا شريف أحد أعضاء فريق العمل كان قد ترك والدته مريضة في بلدها، فلم يستحمل ذلك الموقف. أما هذا الشاب من الصومال فإنه لا يزال يظهر أجمل معاني البر في تلك الأم التي يعتني بها. أخي الكريم، أختي الكريمة، لن يبقى إنسان مع والدته طوال حياته، إما أن تفارقه وإما أن يفارقها. بكى أحد الصالحين في جنازة أمه، فقيل له في ذلك: لماذا تبكي؟ فقال: والله ما أبكي أن أمي قد ماتت، ولكني أبكي أن باب من أبواب الجنة أغلق علي اليوم. لما سألوا الشاب ده: هل تشعر بالسعادة؟ هل أنت سعيد؟ كانت إجابته: أنا في غاية السعادة. وفعلا هو كلامه مظبوط. أثبت الخبراء أن المخ هو أكثر العناصر استفادة بصلة الرحم والعلاقات الاجتماعية، لأنه في الحالة ديت بيفرز مادة اسمها الدوبامين. المادة ديت بتؤدي للشعور باللذة والسعادة. بندعي كتير مش بتستجاب الدعوة. إيه السبب؟ النبي عليه الصلاة والسلام في يوم عرفة جالس مع الصحابة صلى الله عليه وسلم ويريد أن يدعو، فلما رفع كفه عليه الصلاة والسلام رفع يدينه ثم نزلها، قال: من كان بيننا قاطعا لرحمه فليخرج من بيننا. فقام الرجل فخرج، قال: فجلس مليا ثم رجع، فلما رجع قال له النبي: أين ذهبت؟ قال: سمعتك تقول من كان بيننا قاطع فليقم، فقمت فذهبت إلى خالتي فوجدتها في خيمة في عرفة، فاستسمحتها واسترضيتها وقبلت رأسها، فقالت: اذهب فقد رضيت عنك فجئتك يا رسول الله. قال: الآن أنزل الله عليك رحمة. فرفع النبي كفه ودعا واستجيب الدعوة. رسالة الأم المتوفية. من المواقف الصعبة اللي مرت قدامي أم في سن 60 كانت بتعاني من عدة أمراض، ضغط والسكر وأمراض كتير، وكان عندها بتر في أحد قدميها. الأم ديت كانت زوجها متوفي، وكان ابنها الوحيد مسافر دولة عربية. الابن كان بينزل كل 5 سنين يزور والدته، وكان بيتأخر أحيانا عن 5 سنين. بدأت الأم حالتها الصحية تتدهور، وده بعد ما تعرضت لجريمة السرقة. كان أحد الناس ذاهب بصلاة الفجر، لقى إن شقتها منورة وقت الفجر وده مش طبيعي. طلع لقى الأم وقع على الأرض وسايحة في دمها. طبعا نقلوها بسرعة عن طريق الإسعاف للمستشفى،
قعدت كام يوم وخرجت، ولكن الأم رجعت وبدأت حالتها الصحية تتدهور وتتدهور وتتدهور. اتصلوا بالابن عشان يجي يشوف والدته. كان رده زي كل مرة: أنا مش فاضي، أنا مشغول، أنا مش هعرف أنسى. الأم كانت كل أمنيتها إن هي تشوف ابنها، وبدأت تدخل في غيبوبة وتنده عليه وتكرر اسمه، ونفس النتيجة، الابن رافض النزول. بعد ما لقت الأم إن مفيش فايدة، سابت له رسالة مع الناس اللي كانت موجودة عندهم: سلمولي عليه وقولوا له إني استنيت. اللي أصعب من كده، الابن نزل بعد وفاة والدته الله يرحمها بأسبوع عشان يخلص إجراءات الميراث، لأن والدته كانت ميسورة ماديا وعندها بعض الممتلكات. والله كل هذا لن يفيد، وأنت ترى أمك التي بينك وبينها شحناء، والله قبلة الوداع لن تجدي، والله قبل الوداع على جباه الراحلين والذين رحلوا إلى الله والله لن تجدي. ستعتذر، ستضع قبلة اعتذار على رأس ميت أنت آذيته، لن تنفع قبلة الاعتذار. والله لن تعرف قيمة الناس إلا إذا رحلوا. نحن مشكلتنا، مصيبتنا، أننا لا نعرف قيمة بعضنا البعض إلا إذا رحل أحبابنا. قلنا يا ليت تصافينا، قلنا يا ليت ودعنا بعضنا بالحب، لا يا ليتني سامحته، يا ليته سامحني قبل الرحيل. فصفوا قلوبكم قبل الرحيل، كلنا مغادرون وكلنا راحلون. الهدف والرسالة من الحلقة: صلة الرحم بكل أشكالها، الأب، الأم، الخوات، العم، الخال. ما تكتفيش بالرسالة اللي انت بتبعتها بالتليفون في الأعياد والمناسبات، روح بنفسك. تالت حاجة والأخيرة: سيب بسمة جميلة على وش والدك والدتك وانت قاعد معاهم، هتشعر بالسعادة وهم كمان هيشعروا بالسعادة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.